السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم أمنية شريف من قناة يوم يوم وفيديو جديد. هنعمل مع بعض النهاردة النودلز والكانتو الفراخ من المطبخ الصيني. طبعا كلنا بنحب السويت اند ساور تشيكن جدا جدا، وبنروح ندفع فيها فلوس كتير قوي في المطاعم. النهاردة هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة جدا ونفس المطعم وأحلى كمان. أول حاجة هنعمل مكرونة مع بعض. معانا المكرونة الشرايط، النودلز الشرايط. أولا حطيت حلة على النار فيها مية، وحطيت معاها معلقة من الزيت وملح. وأول ما غليت نزلت فيها بالمكرونة. بعد كده هبدأ ان انا احضر الصوص بتاع المكرونة. معايا معلقتين كبار من الكاتشب، ومعلقة من الصويا صوص، وبعدين معايا معلقة كبيرة من الخل، ومعايا معلقتين صغيرين من السكر، ومعايا رشة فلفل، وربع معلقة صغيرة من الجنزبيل الباودر. وهبدأ ان انا اقلب كل ده مع بعضه كويس جدا، بحيث ان كل المكونات كلها تتجانس مع بعض. بعدين هكون محضرة طبق حاطة فيه معلقة صغيرة من النشا، ومعاها نص كوباية مية هقلبها فيها كويس، وهنزل بيها على الخليط ده. هبدأ ان انا هجيب الحلة بتاعتي، احط فيها معلقتين من الزيت، واحط فيها معلقة كبيرة من الثوم المفروم. واول ما الثوم ابدا ان انا اشم ريحته ويتشوح كويس قوي، هبدا انزل بالخضار بتاعي اللي هو عباره عن فلفل الوان. انا حاطه فلفل احمر واخضر واصفر، وربع بصلايه متقطعه شرايح صغيره. هبدا ان انا اقلب كل ده كويس جدا لحد ما الخضار كله يبدا يدبل، وبعدين هنزل عليه بالصوص بتاعي. هقلب كل المكونات كويس جدا مع بعض. طبعا سواء انتوا هتحبوه مسكر شوية او مالح شوية، ده اذواق ويرجع ليكوا، بس انا بالنسبة لي التست بتاعها كان رائع، وفعلا فعلا شبه اللي بنجيبه من بره بالظبط. بس يمكن ده انضف لاننا متأكدين ان احنا عاملين كل حاجة على ايدينا، وكل حاجة فريش، خضار فريش، التشيكن فريش، كل حاجة. بصوا بعد ما بدأ ان هو يغلي خلاص، بصوا القوام بتاع الصوص فظيع. هبدأ ان انا انزل بالمكرونة، وهقلب المكرونة كويس جدا مع الخضار ومع الصوص، بحيث ان انا اشرب المكرونة من الصوص ده كويس جدا. انا كل ده بقى هبدأ ان انا اهدي النار، وهخلي المكرونة على نار هادية، مجرد بس دقيقة او دقيقتين انها تتشرب من الصوص ده شوية، وتاخد كل النكهات الفظيعة بتاعته. مش قادرة اقول لكم طعم وريحة جنان، حاجة كده فظيعة جدا، هتحبوها ان شاء الله اول ما تجربوها. تاني بقى وصفة عشان تكمل الوجبة بتاعتنا، هنعمل السويت اند سار تشيكن. اول حاجة معايا صدور فراخ متقطعة مكعبات كده، وبعدين انا حطاها في كيس علشان نسهل توزيعة التوابل عليها. معايا ملح وفلفل وجنزبيل وبابريكا وكمون وتوم باودر وبصل باودر. طبعا كل ده معايا حوالي معلقة صغيرة من كل نوع من التوابل دي. طبعا بيختلف المقادير على حسب الكمية اللي انتوا عاملينها. انا عاملة حوالي تقريبا نص كيلو من البانيه. هبدأ ان انا ارج الكيس كويس جدا، بحيث ان التوابل كلها تتوزع مع الفراخ، وكل قطعة من الفراخ تتشرب من التوابل دي. هسيبها حوالي ساعة في التلاجة، يفضل ان احنا نسيبها يعني. لو مستعجلين اقل حاجة ان انا اسيبها ربع ساعة. هبدأ احضر الخليط بتاعي اللي هو عبارة عن كوباية من النشا وعليها ملح وفلفل. بعد ما اطلع الفراخ هحط معلقتين صغيرين من الصويا صوص عليها، وهبدأ ان انا اقلبهم كويس. انا بعد كده هنزل كل قطعة من الفراخ في النشا. انا مش عايزه ادوس عليها، هي مجرد بس هعفرها كده بالنشا، وهكون الطاسه بتاعتي هتكون حطاها على النار على ما انا ما اخلص، بحيث ان الزيت يسخن كويس قوي. واول ما الزيت يسخن كويس قوي هبدا ان انا اخلي درجه الحراره متوسطه، لان هي في اقل من 30 ثانيه تقريبا هتكون اخدت لون، عشان الصويا صوص هتخليها تاخد لون بسرعه. بصوا شايفين اللون فظيع جدا، ومفيش زي ما بقول لكم اقل من 30 ثانيه تقريبا كان يعني كانت اخدت اللون ده. طبعا احنا مش عايزينها تستوي تماما، لانها هتكمل سوا في الصوص بتاعها. معايا كوبايه من الكاتشب، هحط عليها 3 معالق كبار من الصويا صوص. طبعا معايا الخضار بتاعي زي ما انتم شايفين، الجزر والفلفل الالوان والبصل.
بعد كده احنا الاول حطينا كوباية من الكاتشب وعليها 3 معالق من الصويا صوص، وبعدين هحط معلقة كبيرة من الخل، وبعدين هحط حوالي 4 ل5 معالق صغيرين من السكر. طبعا زي ما قلت لكم تاني التست بتاعها بيرجع ليكوا يعني. وبعدين زودت رشة من الفلفل الاسمر وملح. طبعا احنا بندوق كل شوية عشان نعرف التست وصل لحد فين، هل محتاجينه مسكر شوية، هل محتاجينه حادق شوية، زي ما نحب. حطيت كوباية من النشا، سوري، معلقة من النشا صغيرة، وحطيت عليها نص كوباية من المية، بس دي كانت معايا مية سليق المكرونة فأنا زودتها. هجيب الطاسة بتاعتي واحط فيها معلقة كبيرة من الثوم المفروم مع معلقتين كبار من الزيت، واشوحها كويس قوي، وهبدأ انزل بالخضار بتاعي فيها. طبعا انا كنت عاملة طبق خضار واحد فقسمته نصين، نص للمكرونة ونص للفراخ. زي ما انتم شايفين اساسا منظر الخضار مع بعض بالالوان بتاعته حاجة بجد فظيعة وتفتح النفس جدا. مش متخيلين بجد الوصفة دي هايلة جدا يعني بنسبة 100% هي بره، بل بالعكس انضف كتير، لان احنا عاملين كل حاجة على ايدينا ومتأكدين ان كل حاجة فريش. بعد ما الخضار دبل معايا نزلت بالصوص. طبعا خلي بالنا لانه النشا مجرد ما النار بتتحط على النار بتبدأ ان هي تتقل، فانا حطيت الفراخ وبعدين هقلب كل ده مع بعض. ولو انا حسيت ان الصوص تقل معايا قوي، يعني انا مجرد ما حطيت على النار هنا ابتديت ان انا احس ان الصوص بدأ يتقل قوي، زودت شوية مية صغيرين جدا وسبت كل ده ياخد سوا. طبعا انا مش بيهمني ان الفراخ تستوى وقت ما انا ما قليتها في الزيت، لان هي اوريدي هتكمل السوا بتاعها مع الصوص. زي ما انتم شايفين كده كل مدى ما الصوص بيتقل في حاجة روعة. وادي شكل الطبق بتاعنا بعد ما قدمناه. بعد كده هعمل سلطة زبادي. طبعا احنا كنا عملنا الفيديو اللي فات عملنا وصفة الزبادي التحفة زي ما انتم شايفين، ده كان بقالها 3 ايام تقريبا، خلاص اللي هو 3 يوم، فزي ما هي ولا اتغيرت ولا اي حاجة. فانا معايا كوبايتين من الزبادي وزيت زيتون وخيارايه مبشورة ومعلقة صغيرة من الثوم. طبعا هيبقى معانا ملح وفلفل ومايونيز. ابتديت ان انا الاول احط الزبادي بتاعتي، قوامها تحفة كريمي رائع جدا وطعمها يجنن حقيقي، لازم تجربوها، هسيب لكم الوصفة بتاعتها في الديسكريبشن. هبدأ ان انا افك الزبادي كده واحدة واحدة، وهجيب معايا مايونيز، هستخدم معلقتين صغيرين من المايونيز، وهقلب كل ده كده مع بعضه. حقيقي سلطة زبادي هايلة جدا، وخصوصا جنب الوصفة دي فممتعة جدا. وهبدأ انزل بمعلقة كبيرة من زيت الزيتون، وهقلب كل ده كويس جدا مع بعض، وابدأ انزل بقى بالثوم بتاعي والخيار. ممكن نضيف نعناع كمان لو عندنا نعناع مفروم، بس انا بحب ان انا اكتفي بيها كده كويس، المذاق بتاعها كده بيكون حلو بالنسبة لي يعني. وبعدين هحط شوية ملح وفلفل ورشة صغيرة جدا من الكمون اذا حابين، اختياري، وهقلب كل ده مع بعضه. وبكده السلطة بتاعتي، سلطة الزبادي بتاعتي بقت جاهزة. حقيقي وجبة متكاملة وشكلها يفتح النفس بالألوان اللي فيها. زي ما انتم شايفين أنا زينت الكانتو برشة من السمسم، وادي سلطة الزبادي التحفة بتاعتنا من الزبادي اللي احنا عاملينها. فكل حاجة من الاي تو زد عمايل ايدينا، فحقيقي هنكون مبسوطين جدا ومرتاحين نفسيا، والولاد بتاكل ان كل حاجة متأكدين من نظافتها وانها فريش. فأتمنى الوصفة النهاردة تكون سهلة وبسيطة وعجبتكم. لو الفيديو النهاردة عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير، وإن شاء الله هسيب لكم وصفة الزبادي في الديسكريبشن. لو أول مرة معانا في القناة ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. السلام عليكم.